السلام عليكم الاصدقاء ديالي، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد. هذا الفيديو هذا غادي نوريكم الطريقة كيفاش تصنع الاسنان ديال المنجل من جديد، كيف يتم الصناعة ديالهم بطريقة سهلة وبسيطة. الاخوان، هذا ال matériel اللي كنحتاجو يعني ابسط matériel، ماشي شي حاجة اللي صعيبة. الحديد عادي اللي من تحت، هذاك حديد رطب، الحديد اللي كيكون رطب ما كيكونش قاصح. والمنقاش كنعدلوه، هذا كيتعدل غير بالعافية، كيتعدل الهند قاصح الحديد القاسي، وبه كتبقى تنقش ديك السنان، كتنقشهم فوق ديك الحديد باش من بعد ملي كيتنقشوا من برا ومن داخل. تبعوا معايا الطريقة للاخر، وهذا كل شيء في الفيديو ديالنا، وشكرا. اجي تعلم الدراسة من عند حافظ، اجي تشوع على ضريبات عنده، اجي. يا خي بارك الله الصحة يا ودي المعلم عبد الحفيظ.